والسلام عليكم المتتبعين، كنتمنى تكونوا بخير وتكون الاحوال ديالكم طيبه. واليوم ان شاء الله في فيديو جديد وفي وصفه جديده كما العاده في ضمن السلسله ديال الوصفات الرمضانيه لشهوات رمضان. ان شاء الله الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه. هنا اليوم عندي واحد الوصفه اللي هي زوينه بزاف وكتعجبني وكتساعدني في الشهر ديال رمضان بزاف. اللي هي لاباط فيتي. لاباط فيتي يعني شي حاجه اللي هي ضروريه خصها تكون عندي في المجمد في الشهر ديال رمضان، حيت كتساعدني في الوصفات بزاف. يعني كتساعد بزاف في المطبخ، يعني تقدري ديري بها المالح، ديري بها الحلو، ديري بها حتى البيتزا. المملحات، يعني كتصايبي بها بزاف ديال الحوايج اللي هي خصها ضروريه تكون عندنا في شهر رمضان، طبعا لمن استطاع يديرها. بالنسبه ندوزو للمقادير. عندنا في المقادير معلقه صغيره ديال الملحه، عندنا 2 معالق كبار ديال الخل، عندنا معلقه صغيره ديال السكر. بالنسبه للسكر استعملته باش يضيف ليا اللون لاباط فيتي، كيجي اللون ديالها زوين ملي كطيب في الفرن. عندنا كيلو ديال الطحين الفورس من النوع الممتاز ديال الحلويات، وعندنا الزبده ديال التوراق. هنا انا استعملت الزبده اطلس خاصه بالتوراق. هذه عندي انا اللي هنا من كل باكيه عندي فيها 500 غرام. بالنسبه للكيلو الواحد كيحتاج 750 غرام ديال الزبده ديال التوراق. انا هنا عندي هاد الزبده غادي ندير بها 2 كيلو. انا غادي نخدم معكم في الفيديو هنا غير كيلو باش تعرفوا الطريقه، وانا غادي نخدم 2 كيلو ان شاء الله. بالنسبه لهاد لاباط فيتي البنات اللي غنقدم لكم اليوم، انا كنت كنديرها يعني غير كنعجنها بالماء عادي. بالنسبه ضافت ليا واحد لاستيوس اللي عطاتها ليا عمة الزوج ديالي. سميتو شفت عندها لاباط فيتي زوينه وكتجي هشيشه وعجبتني، وبغيت نشاركها معكم. كتعجنها بالماء المعدني الغازي، ماشي بالضروره ديروا هاد لي مارك ديال هاد الزبده ولا هاد الماء المعدني اللي عندي انا. ديروا اللي بغيتو، ديروا اللي بغيتو، ماشي بالضروره والماس. يعني ديروا اي ماء معدني غازي، وديروا اي زبده ديال التوراق اللي بغيتو ديروها ديروها. انا ماشي بالضروره غادي نقول لكم ديروا هاد الشيء اللي عندي هنا في المقادير. اي ماء معدني غازي واي زبده خاصه بالتوراق غادي يخدموا لكم لاباط فيتي. ندوزو للمرحله ديال العجن. وحنا البنات غادي نديرو الملحه، المعلقه ونص ديال الخل او 2 معالق كبار كيف ما بغيتو، والسكر سنيده واحد المعلقه صغيره. هذه كمجرد اللي بغى يديرها يديرها، واللي ما بغاهاش يعني بغى يدير غير المالح. لاباط فيتي ما غاديش يدير بها المالح والحلو، يدير غير المالح فيدير السكر. بالنسبه الا بغيتو ديروا بلاباط فيتي يعني غادي تخصصوها غير الحلو، ديروا السكر شويه بزيت. هنا العجن غادي نحتاج كيف قلت لكم الماء المعدني الغازي يكون بارد مزيان، يعني يكون بيان كلاصي. نعجنو به راه كتجيبيه لاباط فيتي ديالنا مخيره، يعني كتجي فتيه وهشيشه وفيها واحد القرمشه ودوك يعني التوراق ديالها كيجي طالع مزيان ملي كطيب. هنا ما غاديش نعطيكم القياس ديال الماء، نتوما غتشوفوا الماء اللي غيجمع لكم العجينه. انا بغيت نعجن معكم العجينه هنا، يعني ما بغيتش نستعمل البيتران، بغيت العجانه بغيت نديرها معكم هنا باش تشوفوا. يعني هاد العجينه ديال لاباط فيتي ما كتحتاجش العجن بزاف، غير العجينه تجمع لكم كتبداو تخدموا بها، يعني ما كتبغيش تدلك ولا. بالنسبه اللي ما غيقدوش مثلا، ولا اللي بغى يدير الماء الغازي المعدني ويدير معاه الماء العادي يخلطهم، واللي ما بغاش يديرو ما يديروش، لان حتى الا بغيتو ديروها بالماء العادي راه كتجي مزيانه. غير انا بغيت نديرها بالماء المعدني الغازي لانها كتجي احسن اكثر وكتجي رائعه فعلا. كتجي فتيه وهشيشه ومقرمشه، يعني كيبان الفرق. عجنوها بحال هكا ونجمعو العجين ديالنا. غير كنجمعوه البنات، غير كنجمعو العجين
وكندوزو نخدموه. انا غادي نكمل الجميع ديال العجينه ديالي وغادي نتلاقاكم من بعد. وهنا البنات هذا هو العجين ديالي من بعد ما جمعته. كيف كتشوفوا راه غير كنجمعوه، يعني ما كنعجنوه ما كندلكوه ما والو، هكا كنخدموا به. الا بغيتو يجي التراق ديالو مزيان، ويجي يعني داك الفيلتاج ديالو يجي مزيان، يجي يعني ما خصكش تدلكيه بزاف، ما تدلكيش نهائيا، غير جمعيه وتخدمي به. ودابا غادي ندوزو المرحله ديال كيفاش غنخدم معكم الزبده في العجين المورق. وهنا البنات غندوزو نصاوبو الزبده كيف ما قلت لكم. انا بواطه ديال 500 غرام، يعني وحده ونص، كيديروا ليا كيصاوبوا ليا كيلو. يعني انا هنا غادي نصاوب 2 كيلو، غنخدم معكم هنا في الفيديو غير كيلو باش تعرفوا على الطريقه. وغادي نكمل الباقي. هنا في هذا الاثناء غادي نصاوب الزبده. عاد غادي نسرح العجين. ساهل البنات، هذا العجين المورق ساهل بزاف بدون تعقيدات، يعني ما فيش انك تدخلوا الثلاجه وتعاودوا تخرجوا. بالنسبه لليتور اللي كانوا يعني الليتور كنا كتدخليهم الثلاجه وكتخرجيهم ثاني، تصوبي التور الاول تدخليه الثلاجه تعاودي تخرجي تصوب. هذه كتخدمي يعني كل شيء في مره، يعني ما كتاخذش منك 15 دقيقه كتصوبي العجين المورق. يعني ما بدون هذوك التعقيدات ودوك الصعاب على المبتدئات. بهذا الشكل نبدا حتى غنسرحوا العجينه غندخلوها فيها. نتوما غتشوفوا معايا وغتعرفوا كيفاش غندخلوها في العجينه. بهذا الشكل كنبسطوها، يعني نقادوها. نتوما الا جبتوها من يعني ضروري تخرجوها من الثلاجه واحد 2 ولا 3 سوايع قبل باش تجيكم ساهله في الخدمه. بهذا الشكل غنجيبها على الجنب. وغتكون عندي هنا واحد شويه ديال الفارين هنايا. ما نكتروش البنات هاد الفورس اللي غادي نديروه هنا باش نورقوا عليه، ما نكتروش بزاف باش ينجح معنا العجين والورق. هذه هي العجينه البنات كي وريتكم، راه ما مدلوكه ما والو، يعني غير مجموعه. كندير لها هكا نحلوها بدون يعني ما فيهاش بزاف ديال، سهله جدا سهله بزاف البنات. يعني اللي اول مره دير العجين المورق غادي تجيها سهله سهله سهله، يعني ما غاديش فيهاش تعقيدات، ما فيهاش دي تكنيك، ما فيهاش يعني شي تقنيات ولا اللي غادي تصعب الامور. نشد هكا. بالنسبه اللي بغا نطولوا هاد الجنيبات بحال هكا باش ما يجيكمش هكا. نسدو ونغطيو الزبده ديالنا باش تغطى علينا مزيان بهذا الشكل. غادي نحط الزبده هنا في الوسط وغادي نغطي عليها. يعني هذا ما نخليه حتى شي بلاصه خاويه باش يجيني العجين المورق ديالي ناجح. ضروري خص كلشي يكون فيه الزبده، يعني هاد القنيتات حتى هما تخليهم الزبده مزيان هكا. كنغطي بهذا الشكل، نغطي مزيان العجينه الزبده عفوا. وكيف كتشوفوا احنا غطينا، يعني غطيناه
دابا غادي نبداو نخدمو. غادي نبداو نديرو في لي جور، وغتشوفوا الطريقه السهله الرائعه اللي هنا نطور شويه. انا عندي البنات هذا المدلك، بالنسبه انا بغيت نعطيكم هذا المدلك هذا اللي عندي البنات انا ثقيل، فيه واحد تقريبا 4 كيلو 3 كيلو 4 كيلو تقريبا اللي فيه، يعني كيساعدني بزاف في التوراق. نتوما اللي ما توفرش على هذا المدلك تخدمها بالمدلك العادي. انا عطيت هذه المعلومه غير بالنسبه اللي بغى يشري هذا المدلك. بالنسبه للبنات ما وريتكمش شحال الخداد ديال الماء، هذا هو اللي بقى في القرعه، هذا الشيء اللي بقى. نعطيها الطول ونعاود نقلبها هكا، ندير شويه ديال الشكل. ندير من هنا يبقى ليا هاد البلون دو طرافاي، بقى لي هنايا هاوي باش يعطيني ليسباس فين نخدم بهذا الشكل. كيف كتشوفوا هذا المدلك هذا راه ساهل بزاف، يعني كيسهل عليك المأمورية كيف كنقولوا. وما نكتروش طبعا، غير اللي يساعدنا باش نرقو نصاوبو هاد لاباط فيتي، يعني منكتروش الفورس. كتجي البنات زوينه بزاف. انا راه جربتها، يعني العام اللي فات راه كانت عندي، هي المعتمده عندي، انا مجرباها. ولكن انا كنت كنديرها كيف قلت لكم، يعني غير بالماء عادي، ما كنتش كنعجنها بالماء المعدني الغازي. حتى صادفت ليا عند الزوج ديالي كيف ما ذكرت معكم في بدايه الفيديو هاد لاستوس هذا، حيتاش انا لاحظت الفرق عندها في لاباط فيتي ديالها، انها كتجي كاين الفرق ما بين انك تعجن بالماء عادي وانك تعجن بالماء المعدني الغازي. داكشي علاش سولتها البنات. سمحوا لي يعني ما غيتشدش لكم على طول هكا مزيان. انا ملي غنسالي غادي نقلب لكم، ضروري غادي نقلب لكم التليفون باش تشوفوا شحال عطيتها في الطول، حيتاش ما غاديش يبان لكم. شوفوا الزبده ديالي راه كتبان ليا هنا، الزبده كتبان ليا هنا في العجين كله، يعني راه داخله مزيان في العجينه. انا غنكمل البنات الطول اللي غنعطي العجينه ديالي، وغادي نرجع معكم نقلب لكم التليفون باش تشوفوا الطول مزيان. اذا البنات هذا هو الطول ديال العجينه، هو هذا اللي عطيتها. انا غادي نكمل معكم دابا كيفاش غادي ندير لي تور ديالي، وكيفاش غتشوفوا الطريقه السهله يعني اللي غادي تخدموا بها. انا غنكملها معكم في الفيديو. اذا البنات سمحوا لي على الاضاءه، ما كايناش، راني عييت ما كنقلب على شي بلاصه اللي فيها الاضاءه هنا عندي مزيان، يعني هذا هو غادي تسمحوا لي وصافي. المهم هو تعرفوا الطريقه. بالنسبه للعجين ديالي انا غادي نخدم معكم حيت شربت الزبده ديالي كتطلق ليا، ما غتبقاش. كنجيب هنا هاد القنت هنا حيد هذا، كنجيب هاد القنت كنحطوه هنا في الوسط ديال العجين بحال هكا.
بدون مشاكل، ما كاين يعني حتى شي صعوبات. كنجيبو بحال هكا في الوسط ديال العجين، يعني ماشي مشكل هاد القنات يكونوا مقادين ولا عادي، حتى حاجه ما غادي تبقى تبان. كيف قلت لكم راه بقيت كنقلب على الاضاءه وعلى هذا حتى نجيب هذا هنا الثاني وغادي نعمل لها بحال هكا. سهله جدا. كيف كتشوفوا درنا التور الاول هو هذاك الجنب اللي جبناه هنا، ودرنا التور الثاني هو الجنب اللي جبناه الاخر هنا الوسط، ومن بعد قلبناهم على بعضياتهم درنا دوبل تور. يعني دابا هنا درنا التور الاول والتور الثاني وقلبناهم على بعضياتهم، يعني 4 ديال لي تور اللي درنا. هاد العمليه البنات غادي تكرروها 3 المرات. انا غنوريكم كيفاش دابا كيفاش غنرجعوا نعطوا العجين ثاني الطول وغنرجعوه هاد راه ساهله البنات بزاف. هكا نرجع نعطي العجين ديالي الطول بحال هكا. انا راه ما عنديش هنا هاد البلون دو طرافاي عريض بزاف، اذا غنخدم طول بهذا الشكل. شوفوا وغنبدا نعطيها شويه ديال العرض. ملي ما تبقاش بغيت تدير لكم زيدوها شويه الشكل. دائما هذوك الجناب اللي تكونوا ما مقادينش، راني وريتكم كيفاش قلبت العجين، هما اللي كنبنيوهم وغادي ندخلوهم. بهذا الشكل سهله بزاف البنات. غنجيب هاد الجنب تاعنا في الوسط، وغنجيب هاد الجنب الاخر كنحيدو هذيك الفرينه اللي عندنا هنا الفورس، نحيدوه باش نجح معانا. العجينه مورقه بهذا الشكل. يعني انا ماشي مشكل ما يكونوش هاد الجنيبات بحال هكا، يعني نقدروا نجروهم، يعني عادي تخدموا عادي، ما كتخافوش من حتى حاجه. تقولوا لا درنا هكا ولا درنا هكا غادي ما تصدقش لينا، ولا تبعوا غير هاد المراحل هادو. شوفوا الزبده ديالنا كتبان ليا انا هنا من العجين، هذا دلاله على ان العجين راه غادي مزيان. شنو درت ثاني؟ درت نفس العمليه الاولى اللي درت معاكم. كيف قلت لكم هاد القنت كنجيبوه هنا وهاد القنت كنجيبوه هنا وكنشدوهم بجوج وكنطويهم على بعضياتهم، كيتسمى دوبل تور عندنا. دابا غادي نقلب نعطيها
الطول عاوتاني. انا بالنسبه كيف ما ذكرت لكم ما عنديش بلون دو طرافاي على بزاف، وبالنسبه جو بونس ان كاع لي بلون دو طرافاي يعني راه خصكم تقلبوها هكا باش تكملوا لها الطول ديالها، ما كاين باش تعطوها الطول مزيان. اللي غادي يدير لكم لي تور طيح شويه ديال العظم. كنعهد دائما الفرص باش تسرح ليا الشكل. هنا نعطيها شويه العظم. يعني راه كيف كتشوفوا راه سهله بزاف، اي واحد يقدر يخدمها. بالنسبه للمبتدئات مش صعيبه حتى هما يديروها. وغنزيد شويه ديال الطون هذا قد انا نهبط. وكيف ما كتشوفوا هذه هي المرحله الاخرى ديال العجين. غادي نجيب بهذا الشكل هذا هنا، وغادي نجيب هذا عنده بحال هكا. راه ساهله البنات، كنتمنى تجربوا هاد الطريقه وينجح معكم ان شاء الله. وغادي نجيب هذا لهنا، وهذا هو العجين المورق ديالي، ها هو دابا جاهز. انا غادي نوريكم، غنقسم لكم دابا تشوفوا كيفاش دارت الوراق ديالو. بالنسبه نحيدو هاد الجوانب باش يبان لينا الوراق. شوفوا البنات انا غنقرب لكم، درنا القطع بالنسبه لهادو انا ما غاديش نديرهم كيف كتشوفوا. انا غتشوفوني ملي غنديرهم. غنشوفوا بهذا الشكل هذا يعني هكا. وكنطوي ما غاديش يضيعوا ليا. وغادي نقطع
القطع انا بالنسبه لي هذا الكيلو كنقطعوه على 4 بحال هكا. كيف كتشوفوا انا غنوريكم التوراق ديالنا. خصني نقلب مثلا نديكم التليفون. وها هو البنات العجين الورق ديالنا. شوفوا التوراق ديالو كيفاش كيجي داير، راه كيجي زوين بزاف وكيجي ناجح 100%. يعني راه هو المعتمد عندي، راه رائع ما كنستغناش عليه. بالنسبه لهاد البلايص راه غير هادوك اللي زدت. بالنسبه لي انا الزبده ديالي راه بدات كتدير كتطلق شويه. خصني نديرو دابا في المجمد مع الفيديو. خدمت معكم مطولا، خصني نديرو في المجمد. بالنسبه لطريقه الاحتفاظ به في المجمد، راه كندير كل طريف في الفيلم في البلاستيك الغذائي وكنديرو في المجمد. انا غنوريكم، انا غنجبد لكم. انا راني ديجا مصايبه منه، يعني كونتيتي اللي غادي تقدني في رمضان. انا غنوريكم كيفاش كيكون. هذا هو القطعه اللي جبت لكم من المجمد. بالنسبه ملي كتبغيو تخدموا بها كتجبدوها يعني قبل بليله ديروها في الثلاجه وكتخليوها تيكونجلا وكتخدموا بها. يعني راه سهله جدا وكتجي زوينه بزاف. هانتوما البنات من هنا باش يبان لكم بوضوح التوراق ديالها كيفاش كيكون. راه كتجي زوينه بزاف البنات، وكنتمنى منكم تجربوها. راه كتجي رائعه جميع وصفات رمضان. جميع وصفات رمضان كي قلت لكم، سواء المالحه سواء الحلوه. كنتمنىكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم وطرقكم. وإلا عرفتكم اي وصفه من عندي ما تبخلوش عليا بالتعاليق الزوينه وباللايك. واللي اول مره كيشوف القناه كنتمنى انه يشترك ويفعل الجرس باش يتوصل بكل ما هو جديد. والى فيديو قادم ان شاء الله.